بتركه بمجاله، هو بيقرر حياته، هو مسؤول عنها، ما فيني اقول له انا، هو بيقرر هو شو بحب يشتغل. بالنهاية أكبر غلطة بحس إنه الواحد يجبر يعمل شغلة لأنه هو بده إياها. بالنهاية كل إنسان بيلاقي حاله بمطرح محدد وبحب بحب يعمل شغلة، واللي بحب شغلة بيوصل لها.